وشوف شكون تلاقيت، عمار شندالي حبيبي. كاش ما خصك. ça va شويه؟ لاباس؟ راك تبيع خويا اليوم؟ دير كسومه خويا. السمية سما شانيت. Ça va؟ لاباس؟ Ça va bien. الحمد لله. Bien sûr، انا عند l'orage حنا. على بالي، ولاد الدار. ولاد الدار bien sûr. هذا déjà هذا البارح درتيه تاع البارح ال machine. حنا درنا reel، شفتو؟ شفتو، هايل، كان spontané. صح، راك عاجبني هذه تبع l'orage. اسمع، ما عندناش غير هذا، عندنا ثاني désodorisant شباب. لا، نقول لهم ثاني بلي راهم كل يوم هنا باش يجوا. Bien sûr. ايوا. La foire le 18، le 27. Voilà، كل يوم هنا. حاجه مليحه que même باه يشروا les produits، اغتنموا الفرصه بما انه la foire، les prix ما كنتش غير تلقاوهم كيما تاع برا، تقدروا تشروا منا. هذا l'orage اللي كنت درتو البارح اللي عندهم lave-vaisselle، شوفوا لازم تشروه، انا عجبني. علاش؟ ثقيل الداخل تما، même كي يخلص لك سيداتي تقدري تشلي. شوفوا شوفوا شحال ثقيل، شوفوا. عجبتي تاع سيداتي. شوف سيداتي، انا يعرفوني بسيداتي. شوفوا ال produit شحال ثقيل. مركز. مركز بزاف، يعني تقدري même pas نص bouchon يغسل و lave-vaisselle حنا يا اخي في كل دوره. قولي وعمر يعاونك شويه في la vaisselle ولا والو؟ خسارة. كي جبنا الماشينه يدير l'orage. ايوا. تعلمت، اسمع، في هذيك lave-vaisselle تعلمت باللي منا دير. وشنو هذا؟ هذا وشنو؟ هذا اللي يمسحوا به، لا لا، هذا تاع ال rinçage. يعرف. بالك فول ولا هذا الملمع، هذا يمشي مع هذا لازم. امبارح قلت لكم mais ما فهمتكمش bien، alors هذا يمشي مع هذا في lave-vaisselle. هذا le produit اللي تغسلوا به liquide، وهذا لازم يكون الملمع. وعلى بالكم باللي quantité صغيره كي ديروها في الملمع يعني تشد لكم، تغسل لكم شحال من غسله. و l'orage ماشي ما تحقش la pub، ما تحقني سميه تهضر عليها، ni عمار يهضر عليها، parce que علاه؟ علامه جزائريه، نفتخروا انها جزائريه وعندهم شحال من حاجه. مرحبا، bien sûr، مرحبا. Voilà.